الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار لرحمته، ولا نعيم إلا في قربه، ولا سعادة إلا في رضاه. والصلاة والسلام على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. ثم أما بعد، أيها الكرام، من الأمور المسلم بها في ديننا الإسلامي ويعرفها ويؤمن بها الصغير والكبير من المسلمين أننا لم نخلق عبثا. يقول الله جل في علاه: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون؟ كلا والله، بل كما أخبر الله عز وجل أننا لن نترك سدى. يقول جل في علاه: أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ وكما يقول الناظم: قد هيئوك لأمر لو فطنت له فاربى بنفسك أن ترعى مع الهمل. لقد خلقنا لحكمة عظيمة وغاية نبيلة وهدف عالي ومقصد سامي، ألا وهو عبادة الله جل في علاه. يقول الله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومما زادني شرفا وفخرا وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وإن صيرت أحمد لي نبيا. فضل من الله وكرم أن وفقنا لعبادته جل في علاه، في حين أن غيرنا ونحن في هذا العصر الذي بلغ العلم ذروته واكتشف الذرة والمجرة، وهناك من يحمل أعلى الشهادات، ومع ذلك هناك من يعبد البشر والحجر والشجر والبقر من دون الله. فهذا من فضل الله عز وجل أن جعلنا له موحدين. ووعدنا الله عز وجل إن نحن عبدناه حق عبادته بجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فحي على جنات عدن فإنها منازلنا الأول وفيها المخيم، ولكننا سبي العدو فهل ترى نعود إلى أوطاننا ونسلم. نعود بإذن الله وبرحمة الله وبكرم الله وبفضل الله بإذن الله. وتوعد الله عز وجل الكافرين المعرضين بنار تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. وأمرنا الله عز وجل بطاعته وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم بامتثال أمره واجتناب نهيه. يقول الله: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وحذرنا ونهانا سبحانه عن معصيته ومعصية رسوله، فقال جل في علاه: ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. ويقول الرسول عليه الصلاة والسلام: كلكم يدخل الجنة إلا من أبى، كل أمتي يدخل الجنة إلا من أبى. فقال الصحابة: ومن يأبى؟ من هو هذا المغفل الذي يأبى من دخول الجنة؟ فيقول الرسول عليه الصلاة والسلام: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. يا مدعي حب طه لا تخالفه، الخلف يحرم في دنيا المحبين، ما لي أراك تأخذ شيئا من شريعته وتترك أشياء تهوينا وتدوينا. خذها سماوية خيرا تفز به أو اطرحها وخذ رزق الشياطين. أيها الكرام، من يطع الله عز وجل ورسوله ويمتثل الأمر ويجتنب النهي فسيعيش في الدنيا، وهذا عاجل بشرى المؤمن، سعيدا مسرورا مرتاح البال مطمئن القلب صافي الذهن منشرح الصدر. وفي الآخرة يفوز بالنعيم المقيم في جنات عدن. وكذلك من يعصي الله عز وجل
ويعصي رسوله ويعرض عن ما أمر الله عز وجل به، فإنه سوف يعيش في الدنيا شقيا تعيسا مهموما مغموما، وفي الآخرة له العذاب الأليم في نار الجحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. الذنب شؤم على صاحبه وعلى من حوله وحتى على الأرض التي هو فيها. رأيت الذنوب تميت القلوب ويورث الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب وخير لنفسك عصيانها. أيها الكرام، ونظرا لبشريتنا ونفوسنا الضعيفة الأمارة بالسوء، وأيضا تأثير العدو المبين الشيطان الرجيم في بعض المعارك التي بيننا وبينه حين ينتصر علينا، فإننا نضطر للوقوع في الذنب والمعصية ونتلطخ بها، وهذه طبيعة البشر وهذه سنة الله في خلقه. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. من ذا الذي ما أساء قط ومن له الحسنى فقط؟ من ذا الذي ترضى سجاياه كلها؟ كفى المرء نبلا أن تعد معايبه. ولذلك أيها الأحبة سأبين لكم وباختصار في هذه الليلة قاعدة شرعية عظيمة ترشدنا كيف نتعامل مع الذنوب إذا تورطنا وزلت القدم ووقعت في الذنب، إذا نظرنا إلى ما حرم الله أو تكلمنا بما حرم الله أو سمعنا إلى ما حرم الله أو مشينا أو بطشنا فهناك قاعدة من قواعد السير إلى الله والدار الآخرة، قاعدة بها نحقق رضا الرحمن ونغضب الشيطان ونزداد في الإيمان ونصل إلى بر الأمان إلى دار الجنان. هذه القاعدة نص وهي سهلة وتحفظونها مباشرة: إذا أسأت فأحسن. كلمتين اثنتين فقط: إذا أسأت فأحسن. حفظناها، واللي أهم من الحفظ العمل بها. من عمل بهذه القاعدة فسوف يكون حينما يقدم على الله عز وجل يأتي برصيد كبير من الحسنات، وسوف يكون نقيا أو خفيفا من السيئات. إذا تورطت وعصيت الله ووقعت في ذنب فاحرص كل الحرص أن تأتي بعمل صالح بعده مباشرة، سواء كان هذا الذنب كبيرا أو صغيرا. احرص على أن تكسب حسنة. ما الحكمة من ذلك أيها الأحبة؟ الحكمة لكي تأتي هذه الحسنة فتمحو تلك السيئة. من أين هذا الكلام؟ فعلا تلك السيئة تمحى. نعم، بشر بذلك الغفور الرحيم سبحانه: إن الحسنات تذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. الله عز وجل رحيم، ديننا عظيم، لا يريد الله عز وجل أن يعذبنا، يريد أن يغفر لنا، يعفو عنا، يرحمنا، بل ويفرح بتوبتنا إن تبنا وعدنا إليه سبحانه وتعالى. فجعل هذا الأمر أن الإنسان يعمل حسنة لكي تمحو تلك السيئة، بل ومن جوده وكرمه وإحسانه أن جعل الحسنة ب10 أمثالها والسيئة بمثلها. من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. بل كرمه وجوده وإحسانه لا يحده حد ولا يحصيه عد سبحانه وتعالى. ومما يدل على ذلك هذا الحديث القدسي العظيم: اسمعوا ماذا يقول الله وقوله الحق، كما أخبر بذلك الرسول على لسان رب العالمين أن الله يقول لملائكته: إذا هم عبدي بحسنة فاكتبوها له بحسنة. هم فقط، نوى، فكر إنه يعمل حسنة، أي شيء كانت هذه الحسنة، يتصدق، يقرأ قرآن، يصوم، يصل الرحم إلى آخره، فاكتبوها له بحسنة. فإن عملها فاكتبوها له ب10 أمثالها.
إذا عملها اكتبها له ب10 أمثالها. وإذا هم عبدي بسيئة فلا تكتبوها، إذا نوى يعمل سيئة لا تكتبوها، فإن عملها فاكتبوها بمثلها، وإن تركها فاكتبوها له بحسنة. يا الله، كم كرم وفضل وجود وإحسان الله سبحانه وتعالى. وفي الحديث الذي حسنه الألباني، حديث أبي هريرة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن صاحب الشمال ليرفع القلم 6 ساعات عن العبد المسلم المخطئ، فإن ندم واستغفر الله ألقاها، وإلا كتبت واحدة. هذا فضل الله ورحمة الله عز وجل. ونصوص القرآن والسنة التي ترغبنا في التوبة والاستغفار كثيرة كثيرة. لعلي أذكر آية واحدة وحديث قدسي وحديث نبوي. آية هي أرجى آية كما قال علماء التفسير، يخاطب الله عز وجل، يخاطبها للصيام والقيام والصدقة؟ لا، يخاطب الذين أسرفوا على أنفسهم بالذنوب، يخاطب الذين يبارزون علام الغيوب بالذنوب ليلا ونهارا سرا وجهارا، صغائر وكبائر، ومع ذلك لم يقل يا فسقة يا عصاه بل يقول الله عز وجل: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تيأسوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا سبحانه وتعالى، إنه هو الغفور الرحيم. يقول الله في الحديث القدسي: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا أذنب العبد نكت في قلبه نكتة سوداء، فإن تاب ونزع واستغفر صقل قلبه. الذنوب كما أسلفنا أثرها خطير. الله عز وجل يقول: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. أيها الأحبة، الأعمال الصالحة التي توجب الحسنات المضاعفات وتكفر السيئات كثيرة كثيرة كثيرة، مستحيل نحصرها، بدءا بأعظم شيء الذي هو توحيد الله، ثم انتقل على أمهات العبادات من صلاة وصيام وحج وزكاة، ثم ما أمر به الله في كتابه ورسوله صلى الله عليه وسلم في سنته من حسن الخلق الذي يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: أثقل ما يكون في ميزان العبد يوم القيامة حسن الخلق، من صلاة الجماعة التي تفرض وتفضل صلاة الفرد ب27 درجة، من السنن الرواتب التي من حافظ عليها بنى الله له بيتا في الجنة، من صلاة الضحى التي تعدل كأنه تصدق ب360 صدقة أو حسنة إلى آخر ذلك. ابن 7 سنوات 8 سنوات يعرف العمل الصالح من العمل الغير صالح، يميز بين الطاعة والمعصية، يميز بين الشيء الذي يرضي الله عز وجل والذي يغضب الله عز وجل. ما نعيش أزمة علم، نعيش أزمة عمل. نعرف هذه الأمور خاصة في هذا العصر الذي تفشت فيه وسائل العلم والمعرفة، نعرف، لكن نعيش أزمة تطبيق وعمل. ولعلي أذكر فقط عمل صالح وهو من أسهلها وأيسرها، وليس بالسهل في منزلته، فهو من أفضل الأعمال، كما صح بذلك الخبر عن الرسول صلى الله عليه وسلم، ألا وهو ذكر الله الذي هو قوت القلوب وحياة الأرواح، وفضله عظيم جد عظيم. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم، وخير لكم من إنفاق الورق والذهب، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. هذا فضل الله عظيم جد وعظيم. وفقط أذكر حديثين يعني تبين كيف أثر ذكر الله. طبعا ذكر الله حدث ما شئت، سواء قراءة قرآن، استغفار، تسبيح، تهليل، تحميد إلى آخر ذلك، فضلها جد عظيم. وردت يعني في فضلها الآيات والحديث الكثير، لكن حديثين اثنين لكي لا يطيل عليكم. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: من قال أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفر له
وإن كان فر من الزحف. الفرار من الزحف من كبائر الذنوب، ومع ذلك يقول الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. إذا قال الإنسان هذا الدعاء، إذا استغفر من الله، فإن الله عز وجل يغفر له. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إذا فعلت معصية، أذنبت، أسأت، اتبعها بحسنة. ومن أعظم الحسنات هذا الكلام، هذا الحديث، هذه الجملة العظيمة التي تمحو تلك السيئة مهما كانت. الحديث الآخر يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. شفت ما أسهل أمور الدين والمنح والهبات الربانية، كلمات سهلة يسيرة تمحو تلك الخطايا. فالله الله. أيها الأحبة، اجعلوا هذه القاعدة: إذا أسأت فأحسن، صفة دائمة وسمة لازمة لك في جميع أمورك. نحن في معترك الحياة وفي مجريات اليوم كما أسلفت نقع في الذنب، نحن الخطاؤون ابناء الخطاؤون، المذنبون ابناء المذنبون. فإذا وقعت انتبه واعمل عمل صالح، تصدق، اقرأ قرآن، استغفر، اذكر الله عز وجل، صل ركعتين إلى آخر ذلك. وربوا عليها أنفسكم قبل كل شيء. يقول علماء النفس: إذا إنسان اعتاد عمل شيء 21 يوم فسوف يصبح عنده صفة دائمة ما يعد يتركها. فنقول: ربوا أنفسكم، ربوا أبناءكم، ربوا أهليكم عليها. عندئذ ننجو إن شاء الله حينما نقف بين يدي الله عز وجل ونأتي بجبال من الحسنات لم تذهب بسبب تلك السيئات. أسأل الله جل في علاه أن يرزقنا جميعا العلم النافع والعمل الصالح. أسأله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ويرحمنا ويتوب علينا ويتجاوز عنا. أسأله بكرمه وبجوده وبفضله وبإحسانه أن يرزقنا جنته وأن يعيدنا من ناره. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.